الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المجيد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوتي في الله، أحييكم بتحية أهل الجنة، تحية الإسلام من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله تبارك وتعالى جعلنا من خير أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس، وأمرنا بالإيمان والتقوى، ثم أمرنا بأن نذكره ذكرا كثيرا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ولذكر الله سبحانه وتعالى فوائد، منها رفع الدرجات، وخير لنا من إنفاق الذهب، وخير لنا من أن نلقى العدو فنضرب أعناقهم ويضرب أعناقنا. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للصحابة: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. ذكر الله تعالى، أو كما قال، أنه يورث الذاكر القلوب من الله تعالى، فعلى قدر ذكره لله عز وجل يقول قرب منه. أخرج المسلم والبخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي، وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. أنه مع البكاء في خلوة سبب لإرضاء الله تعالى يوم الحر الأكبر في ظل عرشه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: 7 يظلهم الله في يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منه: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. أن دوام ذكر الرب تعالى يوجب الأمانة ومن نسيانه الذي هو سبب شقاء العبد في معاشه ومعاده. قال الله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال: رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أن ذكر الله تعالى سبب تنزيل السكينة وغشيان الرحمة وحفوف الملائكة بحلقات الذكر،
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم.